بسم الله، السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. معنا عروض ديال سيبيكو، كاينين منتجات دايرين لها التخفيض، منتجات الاواني المنزليه، كيسان، طباصل، صينيات، les moules ديال الحلوى، كاينين عروض ديال المواد الغذائيه، كاينين تلفازات، ماكينة الصابون، كاينين عروض كثيرة كاينه عند سيبيكو. اللي بغى يتقدى ويقضي الغرض في المحلات هادو. كاين كما كتشوف فيديو service ديال الكيسان كيدير 149 درهم بالالوان، كاين اللون الخضر، ليموني، الزرق، كل اللون ديالو. بصراحة الكاس qualité ديالو زوينه، فيه الزواقه زوينه. كاين معنا طبيصلات كيدير 14 درهم، 240، 280 عفوا. كاين قرعه ديال التوابل كدير 18 درهم، 360. كاينه هاد الصينية كدير 700 ريال كما كتشوفوا. على اليسار ديال الفيديو كاينين دوك اللي كيقطعوا الحلوى، الموس وهذوك المعدات ديال تقطيع الحلوى كيديروا 30 درهم، 600 ريال. كاين هاد الطبسيل، هذا كيتوضع فيه غالبا الحلوى وداك الشيء ديال التقيوتات، كيدير 2000 ريال، 100 درهم. كاين بزاف ديال الاثمنه هنا دايرين لها التخفيض. كاين ايضا هاد التلفازه هادي، سينكور، فيها خصائص ديال اليوتيوب، نتفليكس، هي smart، فيها 43 pouces، كتبقى بثمن ديال 1699 درهم، يعني 34000 ريال قل درهم. كما كتشوفوا المميزات اللي فيها. بالنسبة للمنتج الثاني تلفازه فيلتيك 43 pouces smart، 43 pouces، فيها خصائص هي، كاينه فيها اليوتيوب، كاين فيها الويفي. كاينه ايضا ماكينة الصابون كدير 36000 ريال، 1800 درهم. كاينين بزاف ديال المنتوجات رخيصة في هاد المحلات ديال سيبيكو اللي بغى يتقدى منهم. كاين ايضا هاد الجيليات ديال الدراري الصغار، كاين هاد اللون هذا كيدير 2400 ريال، 120 درهم. كاين اللون الازرق على حساب l'âge، كاينه ديال كل l'âge ديالو على حساب هادو ديال الدراري الصغار. كاين في هاد اللون الازرق ايضا حتى هو، ال qualité ديالهم زوينة، قسم بيديه، يعني qualité ديالهم زوينة، الثمن ديالهم حتى هو زوين مناسب. كاين ايضا هاد المنظم ديال، ماشي منظم، هاد القرعة ديال الماء، الوعاء ديال الماء كيهز capacité ديال الماء. كاينين هاد الكيسان، كاين ايضا هاد الكيسان ديال الدجاج، كل حاجة وثمنها. كاين ايضا هاد الطرموس ديال القهوة. كاين ايضا هاد الكيسان كيديروا 30 درهم. هذاك الوعاء كيدير 90 درهم، 1800 ريال. كاين كريسات ديال الدراري كيديروا 320. كما كتشوفوا في الفيديو راه الاثمنه كلها باينة قدامكم. اللي قدرت نصورو راني صورته، mais المرة الجاية ان شاء الله غنحاول ندير فيديو احسن من هذا، غنشد كل حاجة بالثمن ديالها باش نقربكم اكثر من الصورة. بالنسبة كاين هذا البلاطو ديال البيض كيدير 20 درهم. كاين الحليب كيدير 57 درهم، pack فيه 6 ديال السيطرو، كل ايطرو بوحدو ديال سليم. كما كتشوفوا راه الكمية كثيرة اللي بغى يجي يتقدى. كاينين منتجات ديال الزيت. حتى لهنا غيكون سالا الفيديو. كنتمنى الى عجبكم الفيديو دعمونا بزر like والاشتراك في القناة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع منتجات اخرى ديال محلات اخرين.